يسعد صباحكم من على النهر، ومثل دايما أطيب أكلة بامية عالطريقة القروية. جبنا اللحم عم نقطع فيه بصل مقطع وشريحات، حطينا الطنجرة على النار، شوية زيت زيتون، وهينا بننزل اللحمات يا حبايب. شوفوا لي هالمنظر، شوفوا. بعدين مي نتركها تغلي منشان تستوي اللحمة، وبهذا الوقت بنقمع البامية وبننزلهم بدون قلي على اللحمة. بدون قلي، هاي طريقتنا احنا حرين. ومع خبز الشراك قطعنا هالبندورات ومعسناهم معس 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 وسقطناهم مع الأكل. شغل شباب يعني هذا. وهون الأولاد عم بسبحوا مبسوطين ببلبطوا بهالمطبخ.